السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن قانون لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وعيد مبارك سعيد على الجميع. ولا بأس إن شاء الله إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل المهم الذي يطرح عن الفئات التي ممكن أن تتحصل على الفيزا بشكل كبير بالترتيب، ونؤكد على لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سوف نوضحها لكم بالترتيب مع تبيان مهم لكل فئة، سواء لم شمل للأزواج والأبناء فوق أو تحت من 21 سنة، والدين وإخوة. وكذلك قبل أن نبدأ بسرد الفئات المذكورة للم شمل العائلي بالترتيب، لا بأس أن أوضح لكم كل فئة من لم شمل والقانون الذي يخصها. ونؤكد يجب على المهاجر المقيم بأمريكا إذا أراد لم شمل عائلته أن يحترم القانون الموضوع على كل فئة باسمها، سواء أزواج وأبناء والدين وإخوة. نبدأ أولا بالأزواج. يحق للمهاجر أن يقوم بلم شمل زوجته، أو مثلا الزوجة تقوم بلم شمل زوجها إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء عن طريق الجرين كارد أو عن طريق الجنسية الأمريكية. أنتقل إلى الأبناء، سواء تحت أو فوق من 21 سنة، غير متزوجين. فقط لازم على المهاجر إذا أراد أن يقوم بلم شمل أبنائه في هذه الحالة، يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقوم بلم شملهم عن طريق الجرين كارد فقط. أما بالنسبة للأبناء تحت وفوق من 21 سنة متزوجين، فهنا نؤكد لم شملهم فقط يتم عن طريق الجنسية الأمريكية. هذا هو الفارق ما بين الأبناء المتزوجين والغير المتزوجين، سواء فوق أو تحت من 21 سنة. إذا بالنسبة للأبناء المتزوجين نقوم بلم شملهم عن طريق الجنسية الأمريكية. الغير المتزوجين فقط يخول لنا قانون الهجرة الأمريكي أن نقوم بلم شملهم عن طريق الجرين كارد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وأكيد بالنسبة للذين هم متزوجين أي الأبناء، ممكن أن نقوم بلم شملهم سواء عن طريق الجرين كارد والجنسية الأمريكية. إذن وضحنا لكم النقاط المتعلقة بقانون لم شمل الأبناء إلى الولايات المتحدة، سواء فوق أو تحت من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين. أنتقل بكم إلى الوالدين. لم شملهم إلى أمريكا فقط عن طريق الجنسية الأمريكية، ولا يمكن لم شملهم عن طريق الجرين كارد. ويجب على المهاجر عندما يتحصل على الجرين كارد أن ينتظر الحصول على الجنسية الأمريكية ما بعد 5 سنوات. إذا أراد أن يقوم آنذاك بلم شملهم، فيحق له قانون الهجرة الأمريكي أن يقوم بلم شملهم عن طريق الجنسية الأمريكية. أما عن طريق الجرين كارد فلا يخول لكم قانون الهجرة أن تقوموا بلم شمل الوالدين. ممكن أن يقوموا بزيارة لكم بأمريكا فقط. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. نؤكد بالنسبة للوالدين، عندما نؤكد على أن يقوموا بزيارة لكم إلى الولايات المتحدة، فلازم أن يقوموا بالتقديم على فيزا زيارة من بلدكم الأم، إذا أرادوا أن يلتحقوا بكم بأمريكا لأجل الزيارة فقط. وبالنسبة لفيزا الزيارة لا تخول لهم المكوث والإقامة الدائمة بأمريكا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. أنتقل إلى لم شمل الإخوة. نفس الشيء لازم على المهاجر، أي الأخ إذا أراد أن يقوم بلم شمل إخوته، سواء للأخ أو الأخت، فهنا لازم أن نجد معه الجنسية الأمريكية. ولا يمكن لم شمل الإخوة عن طريق الجرين كارد. أي إذا أراد الأخ أي المهاجر المقيم بأمريكا لم شمل إخوته، فما عليه إلا انتظار الحصول على الجنسية الأمريكية. آنذاك ممكن له أن يقوم بلم شملهم إلى الولايات المتحدة. بالنسبة لتقديم المعاملات، يتم بالولايات المتحدة الأمريكية، ويجب توفر الشروط المكتملة
في المهاجر إذا أراد لم شمل عائلته بسلام إلى أمريكا. أي عندما نريد تقديم طلب لم شمل عائلي، فهنا نؤكد لازم تقديم الطلب بالولايات المتحدة الأمريكية بالطبع من طرف المهاجر المقيم بأمريكا، سواء الذي لديه الجرين كارد والمهاجر الذي لديه الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. بالنسبة للتقديم ممكن أن نقدم يعني طلبنا لدى دوائر الهجرة لوحدنا. ممكن أننا نقدم الطلب عن طريق محامي هجرة، ليس أيها محامي، نؤكد على محامي هجرة ونسطر عليه. هذا لا يمنع، وكل فئة تأخذ وقت منتظر كدراسة ومعالجة لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة، ويتم إدلاء ودفع طلب لم الشمل لدى مكاتب الهجرة بأمريكا، لدى مركز الهجرة والمواطنة كمرحلة مبدئية أي المرحلة الأولى. ثم تأتي المرحلة الثانية لدى National Visa Center Embassy، أي عندما يقبل الملف في المرحلة الأولى ينتقل إلى المرحلة الثانية أي National Visa Center. أتمنى أن تكون هذه النقطة يعني واضحة، واعلموا بأن هناك مرحلتان مهمتان هما التي ذكرناها لكم الآن. ونؤكد عندما تتم دراسة الملفات بشكل نهائي يتم إرسال الملف من الولايات المتحدة الأمريكية إلى السفارات الأمريكية الممثلة لها لأجل استقبال المعنيين بلم الشمل ببلدانهم الأم للحصول على فيزا لم الشمل. وكل فئة إجراءاتها في شكل، وتختلف بالطبع الملفات والوثائق بين كل فئة باسمها. إذن بعدما وضحنا لكم نقاط مهمة للتوضيح وللتبيان للمراحل التي تأخذها ملفات لم الشمل بأمريكا، وكذلك القانون الساري المفعول على كل فئة، سواء التقديم عن طريق الجرين كارد أو عن طريق الجنسية الأمريكية. أنتقل بكم إلى الفئات التي تحظى بالأولوية، أي أنها ممكن لها الحصول على الفيزا بشكل كبير. نبدأ بلم شمل الأزواج. هذه الفئة لها نصيب الأسد من عدد التأشيرات التي تمنح لها سنويا، أي أن هناك عدد كبير من الأزواج يحصلون على فيزا لم شمل من مختلف البلدان، وهنا نؤكد على لم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة. أنتقل بكم إلى الفئة الثانية والمتعلقة بلم شمل الأبناء سواء تحت أو فوق من 21 سنة، الغير المتزوجين. كذلك هذه الفئة لها نصيب كبير من الحصول على فيزا لم شمل عائلي سنويا، وأكيد هناك مقابلات تسري مسترسلة في الأشهر التي تحسب على كل سنة كاملة، تجرى فيها مقابلات لهذه الفئات التي ذكرناها لكم، سواء للفئة التي ذكرناها لكم قبل قليل لم شمل الأزواج، وكذلك لم شمل الأبناء فوق من 21 سنة وتحت من 21 سنة. أنتقل بكم إلى الفئة الثالثة وهي الوالدين. هذه الفئة لها نصيب مهم، كذلك لها نصيب مهم من الحصول على فيزا لم شمل سنويا من طرف الأبناء المهاجرين المقيمين بأمريكا الذين يقدموا لوالديهم. أنتقل إلى الفئات الاثنان التي تمنح لها التأشيرات أقل سنويا، بحكم أن دراسة ملفاتها تأخذ وقتا طويلا لدى دوائر الهجرة بأمريكا. نؤكد على لم شمل الأبناء المتزوجين ولم شمل الإخوة. إذا بالنسبة للم الشمل عامة يفرق بين الفئات. نؤكد بأن الفئات التي تأخذ دراسة ومعالجة لملفاتها في وقت أقصر هي التي لها النصيب الأكثر أو الأكبر للحصول على الفيزا سنويا بعدد كبير. أما بالنسبة للفئات التي تأخذ دراسة ملفاتها لدى دوائر الهجرة وقتا أطول، فحصول أصحابها على الفيزا أقل. إذا أردنا أن نضع الترتيب في الحصول على فيزا
لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل كبير. فهنا نؤكد أولا الأزواج، ثم تتبعها أو يتبعها الفئة الثانية الأبناء الغير المتزوجين سواء أقل أو فوق من 21 سنة، تتبعها يعني الفئة الثالثة وهي الوالدين، ثم هناك الأبناء المتزوجين، ثم الفئة يعني الخامسة وهي لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة. وهذا لا يعني بأنه الأبناء المتزوجين والإخوة لا يحصلون على الفيزا، فقط للتوضيح هذه الفئات تحصل على التأشيرات ما بعد تقديم طلباتها لمدة أطول، قد تصل إجراءاتها إلى 14 سنة كأقصى حد، وممكن بعض الملفات أنها تأخذ وقتا أطول على حسب الظروف التي يسري دراسة ومعالجة ملفها لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة. أتمنى أن تكون كل نقاط البرنامج واضحة، وفي حالة أنه لديكم تساؤل يدخل في صلب البرنامج فممكن لكم طرح أسئلتكم كتعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.